السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا مرحبا بكم إن شاء الله تعالى في هذا الفيديو اللي غنشوف فيه إن شاء الله تعالى واحد التمرين. دونك هو étudier les variations de la fonction f de x est égal à x sur x plus 1. دونك هاد لا فونكسيون بغينا ندرسو ليها التغيرات، يعني لي فارياسيون، يعني بغينا نشوفو هاد الدالة هادي واش كرواسونت ولا ديكرواسونت ولا كونستونت، يعني غادي نشوفها واش تزايدية ولا تناقصيه ولا داله ثابته. قلنا الا بغينا نعرفوا بان لا فونكسيون واش كرواسون ولا ديكرواسون ولا ثابته، تنحسبوا لها داك لو طو داك كرواسمون اللي شفنا في لي كونديسيون. دونك اذا قبل ما ندرسوا لي فارياسيون ديال هاد لا فونكسيون، دونك نحددوا بعدا لونسومبل دي ديفينيسيون. دونك تي ال اف donc est égal à x appartient à R. Donc la fonction c'est une fonction sous forme d'une fraction. يعني هذا لو دينوميناتور يعني المقام خصو يكون تيخالف الصفر، يعني ما خصوش يكون تيساوي الصفر. يعني هاد x بلس 1 خصها تكون تخالف الصفر، حيت ما عنديش واحد العدد تيساوي الصفر في المقام. إذا غنديرو x بلس 1 سيكون ديفيرون à 0. يعني عندنا x plus 1 différent à 0 donc implique يعني إلا حولنا plus 1 للطرف الآخر غتولي x différent à moins 1. يعني l'ensemble des définitions ديال هاد لا فونكسيون يعني أن ديال اف هي اش هي l'ensemble R نحيدو منها هاد موان 1 اللي ما عندوش صورة بهاد لا فونكسيون، لأن موان 1 إلا عوضنا هنا موان 1 إذا موان 1 بلس 1 هي 0 وغتولي عندنا 0 في المقام. إذا موان 1 ما عندوش صورة بهاد لا فونكسيون، يعني أن لونسومبل ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون هي ار موان هاد لو نومبر موان 1. إذا نمسحو هادشي. دونك نكتبو لقينا بأن لونسومبل ديفينيسيون، دونك لقينا بأن ديال اف هي ار نحيدو منها هاد لو نومبر اللي هو موان 1 هو اللي ما عندوش صوره بهاد لا فونكسيون. اذا دابا نمشيو نحسبوا لو طو داك كرواسمون ديال هاد لا فونكسيون. اجي نقولوا دونك سوا x1 appartient à dlf et x2 appartient à dlf tel que ديك لا كونديسيون اللي قلنا خاص يكون x1 ديفيرون à x2، يعني x1 ما كيساويش x2. مزيان. دابا غادي نمشيو نحسبوا لو طو داك كرواسمون. قلنا بان لو طو داك كرواسمون كيتكتب على شكل f de x1 moins f de x2 sur x1 moins x2. إلا لقينا هاد لو طو داك كرواسمون أكبر قطعا من الصفر يعني supérieur strictement supérieur à 0 غادي تكون هاد لا فونكسيون strictement croissant. ولا لقينا inférieur à 0 alors غتكون هاد لا فونكسيون décroissant. ولا لقينا égal 0 يعني هاد لا فونكسيون كونستانت يعني ثابته. اذا غادي نحسبوا دابا غادي نشوفوا اشنو غادي نلقاو. اذا من الاحسن نفككوا هاد لو طو داك كرواسمون باش ما يجيناش في الكسبه كثيره. اذا نبداو نحسبوا غير اف لي اكس 1 موان اف لي اكس 2، من بعد نقسموها على اكس 1 موان اكس 2. نحسبوا دابا غير اف لي اكس 1 باش تجينا سهله موان اف لي اكس 2 هي الاولى، من بعد فاش نلقاوها نقسموها على اكس 1 ناقص اكس 2 نحسبوها باش تجينا سهله حيت هذا فيه لا فراكسيون. دونك اف لي اكس 1 دونك غادي نعوضوا لها اكس 1 اكس 1 بلس 1 موان اف لي اكس 2 غنعوضوا لها اكس 2 اكس 2 عطاتينا هي اكس 2 سور اكس 2 بلس 1 هادي. دونك اش غنديرو دابا غادي نوحدو المقامات. يعني اش غنديرو يعني غنضربو هادي في هادي، دونك هي x1 فاكتور x2
بلس 1 موان غنضربو x2 في هذا دونك x2 fois x1 plus 1 دونك sur هذا لو نومبر في هذا لو نومبر بحال وحدنا المقامات دونك x1 plus 1 fois x2 plus 1 دونك هذه هو التعبير. دونك دابا نمشيو اش غنديرو الديفلوبمون. دونك غادي نشرو هذه وغادي نشرو هذه ومن بعد نشوفو شحال غتعطينا. دونك غادي نشرو غتعطينا دونك قلنا اف ل x1 موان اف ل x2 اش كيساوي. دونك غادي نشرو هذه غتعطينا دونك x1 فوا x2 دونك x1 x2 بلس x1 وصلنا هذه يعني ضربنا x1 في x2 بلس x1 في 1 هي x1 دونك دابا غادي نديرو موان x2 في x1 هي x2 x1 غنضربوها ثاني موان x2 في 1 هي موان x2 موان x2 sur نخليو هاد ليكسبرسيون كما هي دونك x1 plus 1 fois x2 plus 1 مزيان. دونك دابا اش غادي نديرو دابا تيبان لينا بان هادو متقابلين متشابهين اذا نضربو عليهم دونك x1 x2 x2 x1 دونك بحال اذا ناقص بيناتهم اذا هذا ناقص هذا اذا غيمشيو عطينا زيرو غيبقى لنا الفوق اش غيبقى لنا x1 moins x2 sur x1 plus 1 وغتعطينا x2 plus 1 دونك هذه هي الكتابه. دابا اش غادي نديرو دابا غادي نحسبو غادي نقسمو على x1 moins x2 غادي نديرو f ل x1 moins f ل x2 دونك غادي نقسمو على ياش قلنا على x1 moins x2 دونك هي اش دونك غنضربو الا بغينا نقسمو على نضربو في واحد يعني في المقلوب في واحد على x1 moins x2 هي x1 moins x2 sur x1 plus 1 fois x2 plus 1 دونك غنضربو اش قلنا في المقلوب يعني في واحد على x1 ناقص x2 بحال قسمنا عليها دونك غنديرو في 1 sur x1 moins x2. اش تيبان لي هنايا تيبان لي هنا ممكن انني نسامبليفي باغ x1 x1 moins x2 x1 moins x2 ممكن نضرب عليهم بجوج واش يبقى عندي 1 sur x1 plus 1 fois x2 plus 1 دونك غتعطيني هي هذه فينالمون غادي نلقى هذه الكتابه هذه اللي هي x1 plus 1 fois x2 plus 1 شو معايا مزيان. اذا لو طو دو كرواسمون دونك لو طو دو كرواسمون ديال هاد لا فونكسيون لقينا هو هذا الشيء. اذا دابا غادي ندرسو الاشاره يعني الاشاره ديال لو طو كيعتمد على هاد لي دو نومبر دونك لو برودوي بيناتهم. دونك اش غادي نديرو دونك غادي نمسحو هاد الشيء دونك اشنو لقينا دابا لقينا بان لو طو داك كرواسمون دونك تنرمزو ليه بحال هكذا دونك تنكتبو x1 x2 اش لقينا تيساوي دونك هذا دونك x1 plus 1 x2 plus 1 دونك غادي ندرسو الاشاره ديال هاد ليكسبرسيون نشوفها واش موجبه ولا سالبه. اذا على حساب الا بغينا ندرسو الاشاره ديال هاد ليكسبرسيون كنشوفو المجال اللي كينتمي ليه x1 و x2 دونك بما ان ديال اف تساوي ار موان زاد دونك غادي نقسموا المجال هذا المجال هذا الى قسمين دونك غادي نقولوا الا كان دونك سوا
soit x1 appartient donc غادي نديرو appartient donc نقسمو نبداو من موان انفيني حتى لموان 1 اي عندنا x2 حتى هو تينتمي لهاد لانترفال موان 1 tel que donc la condition ça تكون عندنا donc تكون عندنا tel que x1 différent à x2 déjà درنا هاد la condition donc اش غنقولوا الا عندنا x1 كينتمي لهاد المجال alors x1 inférieur à moins 1 et إذا كان x2 تنتمي لهذا المجال alors x2 غيكون inférieur من moins 1 alors إلا حولنا لهذا moins 1 للطرف الآخر غتولي plus 1 donc x1 plus 1 inférieur strictement à 0 وغتولي عندنا إلا حولنا moins 1 للطرف الآخر غتولي عندنا x2 plus 1 غتولي inférieur à 0 يعني هذا انفيريور ا 0 وهذا انفيريور ا 0 اذا ضربناهم هذا اذا عدد سالب في عدد سالب يعطينا عدد موجب يعني ان نومبر نيجاتيف فوا نومبر نيجاتيف غتعطينا عدد موجب يعني اشنو لقينا اذا كان هدف هذا اذا هذا سالب وهذا سالب الا ضربناهم في بعضياتهم بيعطينا عدد موجب اذا هذا لوطو غيكون بوزيتيف يعني غتكون لا فونكسيون كرواسون غتكون لا فونكسيون كرواسون دونك غادي نكتبو دونك لقينا بان هذا اصغر من الصفر وهذا اصغر من الصفر alors h alors x1 plus 1 fois x2 plus 1 غيكون h supérieur strictement à 0 donc f est strictement qui dira strictement croissant. Donc f est croissant. Et croissante sur h. Sur l'intervalle, donc sur من moins l'infini حتى moins 1. Donc اشنو شفنا حنا دابا درسنا لا فونكسيون في هاد الانترفال دابا غندوزو ندرسو في الانترفال الاخر اللي هو من moins 1 لبليس l'infini. Donc نشوفوا دابا الا كان دونك الا كان x1 و x2 تنتميو من moins 1 لبليس l'infini. Donc غنقولوا سوا x1 appartient à donc غنبداو من moins 1 حتى لبليس l'infini et x2 تنتمي حتى هو donc من moins 1 حتى لبليس l'infini وعندنا la condition x1 différent à x2. donc اش غادي نديرو دابا الا كان x1 تنتمي لهذا الانترفال اش كيعني بان x1 supérieur à moins 1 strictement supérieur à moins 1 وهنا اش كيعني لنا هنايا تعني لنا بان اسمحوا لي انايا راه x2 هنا x2 كي غتكون حتى هي غتكون supérieur à moins 1 donc x1 supérieur à moins 1 إلا حولنا moins 1 تولي بلس 1 donc x1 إلا حولنا للطرف الآخر تولي بلس 1 كي دايره supérieur à 0 et x2 إلا حولنا moins 1 للطرف الآخر تولي بلس 1 كبر من صفر. عندنا عدد موجب وعدد موجب alors لو برودوي ديالهم غادي يكون اش غادي يكون اكبر من الصفر لان عدد موجب في عدد موجب حتى هو لقيناه غادي ضربنا هذا فهذا بعثنا عدد موجب يعني اكبر من الصفر قطعا يعني ستريكتومون سوبيريور ا 0 الوغ هاد لا فونكسيون اي كرواسون حتى في هاد الانترفال هذا اللي هو من موان 1 لبليس لانفيني من موان 1 لبليس لانفيني بليس لانفيني دونك لقينا هاد لا فونكسيون يعني كي دايره يعني كرواسون في الانترفال الاول اللي هو من موان انفيني حتى لموان 1 ولقيناها كرواسونت
من موان 1 حتى بلس لانفيني. دابا غادي نعطيو لو طابلو دو فارياسيون ديال هاد لا فونكسيون. دونك نديرو لو طابلو دو فارياسيون، يعني جدول التغيرات ديال هاد لا فونكسيون. اذا نردو البال، دونك لو طابلو دائما دونك طابلو دو فارياسيون كنديرو ليه بحال هكذا. دونك هنا غادي نبداو من موان لانفيني حتى البلس لانفيني. دونك هنا غادي نديرو موان 1. دونك الا كانت الداله غير معرفه في موان 1، دونك الا كان موان 1 ما عندوش ايماج بهاد لا فونكسيون كنحيدوه بهاد الرمز هذا. هذا الرمز كيعني بان موان 1 ما عندوش صوره بهاد لا فونكسيون. دونك كاع لي نومبر عندهم ايماج الا هاد موان 1 ما عندوش ايماج. اذا تنديرو جوج خطوطات تحتو تيعني بان هاد موان 1 ما داخلش في لونسومبل دو ديفينيسيون. دونك هنا كنديرو اكس وهنا كنديرو اف. يعني كي لقينا لا فونكسيون لقيناها تزايديه من موان انفيني حتى موان 1، دونك غتكون هكذا كرواسونت، وعاوتاني غتكون كرواسونت من موان انفيني حتى لبلس لانفيني. دونك هذا هو لو طابلو دو فارياسيون ديال هاد لا فونكسيون. اذا الداله تزايديه. اذا بهذا التمرين هذا نكونوا كنا عطينا مثال. دابا عطينا مثال ديال واحد لا فونكسيون اللي كرواسون. من بعد ان شاء الله تعالى غادي نشوفوا تمرين اخر في واحد لا فونكسيون اللي غتكون ديكرواسون، ومن بعد ان شاء الله تعالى غادي نشوفوا واحد اكزومبل اخر في واحد لا